راح نخلطوها شوي بعد الحركات الاستعراضية طبعا. دقيقة. صلحتش يا وصال، معلش مش مشكل. وصال واش راح ديري الآن؟ واش راح ندير؟ واش راح ديري؟ قولي stop في ورقة من وراق. stop في ورقة من وراقي. OK روح. نبدا. stop. طيب. عندك الورقة هذه يا وصال. مش مشكل. الورقة هذه احفظيها ونروح الكاميرا ولا نهملها هذه. OK. الكاميرا هذه. هاي. نعم. Normalement j'ai. ايوه احفظوها مليح. نعم. هذه ويني راح نحو منها قطعة. قطعة OK. اها. كلا القطعة. نكذب عنك نقول لك مالحة ونقول لك حلوة. عاد عندنا قطعة. صح وانا تروح هذه. ركزي معايا راح نفاجئك وصال. OK. مش مشكل. وصال هز المايك تاعك غير بشوي. هكا. المايك تاعك هز الوصال. مستحيل مستحيل. شوفي. سبحان الله. هاي القطعة. هاي القطعة راحت. استحفظي بها الذكرى تاعك. OK.